هو ده الحل الوحيد عشان نكسب بيراميدز بكره، غير كده هنخسر ونلعب كونفدراليه. بس في مشكله بسيطه قد كده. مبدئيا كده يا جماعه، يعني لازم نلعب بالتشكيل ده امام بيراميدز بكره، ولازم نفهم ان احنا كده كده ما عندناش مدرب، فلو ده ما حصلش بكره هنتقابل في الكونفدراليه. مبدئيا كده يا جماعه، في حراسه المرمى مصطفى شوبير، نيجي امامه نلعب ب4-3-3 بتتقلب ل3-4-3. ازاي؟ مبدئيا كده يا جماعه، في حراسه المرمى مصطفى شوبير، امامه 2 مدافعين، ياسر ابراهيم وجنبه ياسين مرعي، ناحيه اليمين محمد هاني. تمام. ناحيه الشمال هنلعب باحمد نبيل كوكا علشان بالعمري مصاب، ولازم احمد نبيل كوكا نجهزه لبيزيرا في ماتش الزمالك. تمام. نيجي في نص الملعب هنلعب باليو ديانج، جنبه مروان عطيه، قدامهم ثالث امام عاشور. نيجي ناحيه اليمين احمد السيد زيزو، ناحيه الشمال اشرف بن شرقي. هنلعب بمهاجم صريح محمود حسن تريزيجيه. هي كده كده خربانه. التشكيل ده لازم نلعب بيه، ولازم نلعب بتريزيجيه مهاجم علشان هو الوحيد اللي بيلعب براسه كويس جدا، وهو الوحيد اللي بيخلص في منطقه ال 18. فلازم نستغل تريزيجيه الفتره الاخيره كمهاجم. احنا كده كده ما عندناش مهاجمين. طب دلوقتي الطريقه هتتقلب 4-3-4-3 ازاي؟ مبدئيا كده يا جماعه، في الحاله الهجوميه لازم نلعب ب3 مدافعين. في الحاله الهجوميه يعني ايه 3 مدافعين؟ يعني ياسر ابراهيم هيكون في النص، على ناحيه الشمال ياسين مرعي عشان بيلعب برجله الشمال كويس جدا، ناحيه اليمين محمد هاني. هتقول لي طب كوكا هنوديه فين؟ كوكا هيضم في نص الملعب رابع، علشان في الزياده العدديه لامام عاشور لما يروح مثلا يسدد على الجون او يكمل براسه او يكمل في منطقه جزاء بيراميدز، يكون كوكا قافل مكانه في نص الملعب، ويبقى 3 في نص الملعب علشان نغطي الزياده العدديه لامام عاشور. فكده الطريقه في الحاله الهجوميه هتتقلب ل 3-4-3، في الحاله الدفاعيه هي 4-3-3. والحاجه المشكله البسيطه اللي قد كده، ان لازم اللعيبه تفهم ان احنا داخلين الماتش ده مش داخلين بمدرب ولا داخلين بلعيبه، احنا داخلين برجاله. الماتش ده حياه او موت، ولازم تكسب، علشان لو ما كسبتش او حتى تعادلت هتروح تلعب في الكونفدراليه، والنادي الاهلي ما ينفعش يلعب في الكونفدراليه. كل الناس يقولوا رايهم في الكومنتات يا جماعه، التشكيل ده يكسب بيراميدز كام؟ وان شاء الله في رجاله هتلعب امام بيراميدز، ولا للاسف عيال وهيودونا الكونفدراليه. كل الناس يقولوا في الكومنتات يا جماعه.